عدت أيام مالي قادر فكر ببكرة. الوقت عم يمر يوم ورا يوم، وأنا كنت ظن هذا. الأيام عم تمشي بس أنا الزمن عندي واقف. صار لك زمان ما جيت، يلا عم نستناك. داخل بدوامة وقفت عني التقدم بعالم آخر، وبلحظة دفشتني الحياة. فتحت عيني وطلعت، وين هن وين أنا؟ فعلا كنت واقع في تفاهات بعدتني عنن، كله عم يشتغل على حاله، وأنا كنت عم أقول الأيام جاي لساتي صغير. هيك كنت أضحك على حالي، كنت أضحك على حالي. حياتك بإيدك، أنت اللي بترسم طريقها. إذا ضللت طريقك في أحد المرات ما بيعني إنك ضللت طريقك للأبد. تقول لحالك أنا في حالة شعور سيئة، تنتظر زوال هذا الشعور، بس أنت اللي بتسبب هذا الشعور وأنت اللي بتقدر توقفه. فترة المراهقة اللي بيقولوا فيها اتركوه يساوي شو ما بده، هاي الفترة هي اللي بتساويك أنت. أنت عبارة عن مين؟